يقول البارحة من ضيقة الصدر محسوس، غابت علي الشمس في راس قمة، رجلي على جمرة وكبدي على موس، عامين والثالث على آخر متمة، صديت عن واد بهالحبل ممسوس، وعن وجه ابن عم يهين ابن عمه، هدر مسيري عكس والدرب معكوس، ودر سلاح الداب نابه وسمه، ما كل جاسوس بسميه جاسوس، لو نعرف اللي كلفه بالمهمة، لكن بيت النمل والذر والسوس مهو بيت اللي كبيرنا مع عمه، الناس نبت بروسها ريش طاؤوس، تفاخروا لين انكر العبد عمه، تنومسوا في شيء ما هو بناموس، مثل الصلاة اللي على غيره يمه، اللي معه دفتر سنادات وفلوس، ويرهن مقابلها كرامة وذمة، يعطيك في الحسنى ندوات ودروس، ويصرف لك الأخلاق من راسه كمه، نعاف ما كن نطمع فيه مغروس، ونطمع فيه حاجة نسابوها وامه، مانوس يا الوادي ولا انتهى بمانوس، مهم ولا فيك حاجة مهمة، اللي على جالك يصيدون جاموس، واللي وراهم ياكلونها بدمه، ذيابتك نجسة وفيرانك نجوس، من طحت بين يديه وداك فمه، أصنام تبنيها نصارى وهندوس، على قبور الأنبياء ولا أمه، يا مملكة صدري من القوس للقوس، من لا يهمك لا تشيلين همه، جد الولد منحوس وابوه منحوس، قام من ظهره وقال لابليس سمه، هون علي اعيش منفي ومحبوس، ولا ينبعث ريح الخيانة وشمه، ماني بدايم رايق اخلاق وهجوس، وما ضويت بكارثه جبت ضمه. والسلام.